اهلين وسهلين احبابي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو هذا يلقاكم باتم الصحة والعافية ان شاء الله يا رب العالمين. اول حاجة نبارك لكم العيد، عيدكم مبارك، يدخل عليكم بالصحة والسلامة والعافية وطول العمر ان شاء الله يا رب. وكل واحد اللي كيتمناها في حياته تتحقق له ان شاء الله. والله يبعد علينا وعليكم ولاد الحرام يا ربي في هاد العواشر وهاد النهار ديال يوم عرفه، الله يبعد علينا وعليكم ولاد الحرام. المهم اليوم الفيديو، البداية الفيديو غادي تكون مع ايمان اختي، غادي دير لكم الوصفة ديال الحوت بالزبيب. السلام عليكم الغزالات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى تكون احوالكم طيبة. اليوم ان شاء الله على بركة الله غادي نقدم معكم واحد الطويجين خفيف ضعيف، عبارة عن السمك النوع ديال الفاخ. عندي هنايا وحده على كملها، عندي هنا قصبه، ثومه محكوكه، الملحة، عندي هنا القرقم، الفلفل الاحمر، فلفل اسود، والزنجبيل. عندي هنايا كمية ديال البصله اللي غتكفاني، وعندي هنايا 4 ديال الزبيب. على بركة الله. من بعد الطاجين يسخن ودرت فيه الزيت، زيت عادية نباتيه، غادي نحط طريفات ديال السمك اولا الحوت كما كيقول انا الحوت. ايوا قبلوا علينا. عندي هنايا التوابل كاملة، عندي هنا القصبة، الثومه والملحه. كنخليه يتشحر واحد شوية في هاد العطريه والقصبه والثومه، ومن بعد نرجع معاكم. ايوا الحبابات ديالي هنا من بعد ما تقلى، طبعا انا ما خليتوش تقلى بزاف، غادي نزيد عليه البصله. نزيد عليه الزبيب من بعد ما غسلته ونقيته. هنا بطبيعة الحال البصلة نتوما عارفين ما كتطلق الماء، والحوت ما كيكونش كبير بزاف، انا ما غاديش نكثر الماء بزاف، نحاول نكوي غير هنا في الجنب. هكا ونغطيو وخليكم معنا حتى الاخر الفيديو. وصافي هنا اختي ضربت تماره، طيبت ونقات، وانا غير حيدته من فوق البوطه، حطيته هنايا يبرد شوية على ود الدراري. وعرفتوا الريحة ديال هاد الطاجين هذا ما نعاودش لكم والله العظيم، لما الريحة يا سلام يا سلام كتشهي. والمريقه راكم قدامكم كلشي تشوفوا بعينيكم، يا سلام تبارك الله وصل عم الله يعطيه الصحة لاختي والله. وعاد اللي ذاقوا شوفوا زبيب، شوفوا الزبيب، قال لكم اسلام شوفوا الزبيب، عاد اللي ذاقوا بالصحة والراحة. وفي هاد العشية يا الحباب، من بعد ما تغدينا وارتاحينا واحد شوية وارتاحوا الدراري، قلت نخرج الدراري. قالوا دايرين واحد المسرحية في دار الشباب ولا في دار الثقافه، المهم وحده فيهم حنا نمشيو نشوفوا اللي فيها، نمشيو نشوف ليها. قلت نخرج الدراري يمشيو يشوفوا، اول مرة يمشيو يشوفوا المسرحيه. وهنا كيف ما كتشوفوا هنايا اسلام لابس هاد اللبسه هادي، صيفطها له باباه وفرحان بها. قلت له خليها حتى العيد اسلام ولبسها، قال لي لا لبسيني اللبسه صيفطها لي بابا بالامارات، لبسيها لي دابا ما نتسناش حتى العيد. ايوا لبستها له، المهم شفتو فرحان بها قلت نلبسها له. والحوايج الاخرين اللي صيفط له خليتهم له حتى العيد ان شاء الله، ديك الساعة نلبسهم له. وجينا حتى هي شافت اسلام لبس هذا، قالت لماماها، قالت لها والو، اسلام عنده قفة ديال الحوايج، صيفط له باباه قفة ديال الحوايج، حتى انا نوضي شري ليا. وناضت ايمان اختي بالهلي كزي ليها، ناضت شرات ليها حتى هي الحويجات ولبست هاد الكسيوه اللي خداتها ليها صيفية وصافي. حتى هي قالت تلبسها دابا ما تسناش كاع حتى العيد. المهم هي عندها صراحة حويجات زوينين ديال العيد، عندها واحد الكسيوه فناش قالت هي ديال الاميرة ديال الثلج. ايوا صافي خليكم مع الفيديو. كيف ما قلت لكم غنخرجن هذا شارع الحرية سميتو، بالنسبة للناس ديال القصيري راكم عارفين واللي توحشوه ها هو. وفي نفس الوقت هاد الطريق هادي شحال دوبتها انا والبنات، طريق ال lycée هادي، يا سلام يا سلام والله العظيم لما الذكريات واعرة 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 ما كتنساش في هاد الطريق هادي. خصوصا انا واحد صاحبتي في المانيا راه لا شافت الفيديو راه عاد بعدا كنا عاد ضحك، كنا كنكونوا جايين من هاد الطريق هادي. وسبحان الله في الصباح خصوصا في ايامات البرد كانت تكون الضبابه، كنبقاو كنطول واحد الكلب كان كيصبح علينا ديما على الصباح، كنقول لها ايناس شفتي هذا الكلب كتقول لي لا ما شفتوش راني كيبان لي عا نقطة. المهم شكون نقول ذكريات وصافي. هنايا وصلنا لدار الثقافة هي هذه، غادي نطل فيها واش كاين بعدا، كاينه فيها شي حاجة ولا لا، عاد ندوز لدار الشباب حتى هي نتاكد منها. المهم حنايا دزنا من الباب الاخر مسدود، يمكن كيدخلوا من هذا الباب هذا اللي هنايا. عاد سولت قال لي السيد، قال لي يمكن كيدخلوا من هنا. المهم هنايا راه دار الشباب، دزنا دابا عند دار الثقافة هي اللي مسدودة، يمكن داير العرض دايرينه في دار الشباب. شوفوا دار الشباب شنو كاين. الدنيا اليوم راه عامرة، اليوم مع العيد الدنيا عامرة. لا لا بقاو تما. وهنا دخلنا لدار الشباب. عرفتوا دار الشباب شحال ما بينيش وبينها ما دخلت ليها، راه اعوام واعوام واعوام طويلة ما دخلتش ليها. وهي كنصورها لكم sécurité ما عرفت فين تالف بعدا. تا دوزنا شحال ديال الوقت عاد جا. من هادشي كامل انا مشيت لدار الثقافة ولقيتها مسدودة، جيت لدار الشباب هنايا الدنيا خاوية ما كاينه حتى واحد، عييت ما نقلب ساعة حتى واحد ما كاين. ومن هادشي كامل لقينا العرض المسرحي اللي كانوا دايرين لقيناه كمل لانه جينا معطلين. هما كانوا باديينو مع 6 وحنا جينا معطلين حتى لشي 7 وزيادة. انا قلت ربما يكون يتعطل ساعة والو مشى سالاو. عاد هنايا ملي رجعت لدار الثقافة قلت نشوف مرة اخرى، لقيت ال sécurité ديالهم قال لي راه سالاو، وقلت خلي الدراري يلعبوا هنايا شوية في هاد الالعاب هادو. هاتو هنايا جنان جالسة كتلعب واسلام حتى هو، قلت خليهم شوية هنايا بعدا كاين يبدلوا الجو بلا ما نديهم الالعاب ديال الفلوس. حنا ولادنا كيموتوا الله يستر على الالعاب ديال الفلوس، فيما كانوا الالعاب ديال الفلوس كيعجبوهم، اما هادو كاع ما عجبوهم في الاول. تا بقيت كندور بهم هاد اللعبة اللي راكب فيها اسلام والاخرى كتزعزع، عاد شوية عجبتهم الدنيا. ومن بعد قال لك لاش بغاو، شي يقول لي بغيت بيتزا، شي يقول لي بغيت اموكال زعما كاينه همبرجر، بغا شي بغا مونادا، شي بغا la glace، كل واحد شنو بغا. بالله يركب خشب هو الاول. يلا نزل من ليها. ايه ماشي من تم، طلعوا من هنا، بغيتكم تطلعوا من هنا. شوف طلعوا من هنا. ايه طلع نشوف واش تعرف. هوكاك شد، لا تبقى تحط رجلك في هاديك كما دايرة جينا، شتي بحال هكاك. يلا دير نشوف بحال هكاك. يلا يلا نزلي نزلي. يلا يلا طلعي طلعي. لا كاع ما كيزلق، كاع ما فيها زليق هادي والو، ما فيهاش زلق، لا ما فيهاش، كيزلقوش فيها. لا هادي كيطلعوا هما من هنا، كيشدوا في هاد اللعبة هادي، كيشدوا فيها باش كينزلوا من تما من الدروج. في قلت من بعد ما يكملوا من الالعاب نديهم واحد القهوة يجلسوا فيها. اسلام وجينا طالعين في الدروج، ها هما. تا انا يلا سير، يلا بشوية، يلا سير. دابا نقول له جيب مناضه. بلاتي انا سير شوف، يلا سير شوف. انا غنطل صوريني انا. نصورك واخا، خليتي يجيب مناضه ونصوركم. ريحة الدخان. ريحه الدخان. تفتح رجلي لواحد اللعبة. ايه واخا ان شاء الله. لا هخليه، يلا كول. سلام ليكم. سلام ليكم. القهوة فيها منازع هواي. عرفت والله العظيم، والله العظيم لمني كنشوف الدراري فرحانين بحال اللي كنفرح انا. المهم الدراري يكونوا فرحانين، هذا هو الاهم. وعجبتهم الجلسة في القهوة وشربوها واي كتعجبهم، خديت لهم البيمو باش دوزوا بها. المهم عجبتهم، ونتمنى الفيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم، ونقول لكم عيد مبارك مرة اخرى. قول لهم اسلام عيد مبارك. عيد مبارك. ماما شربنا بيمو ومشينا قهوة طلعنا.